لاول مرة في التاريخ من جاي يطالب بالارض، من جاي يقول نقسم مع شيخ القبيلة نتاع نواكشوط، وشيخ القبيلة في الحق انا اعطيك له قيمة يعني. شيخ القبيلة تاع نواكشوط ماشي دوله، ما واش كيقولوا الجزائريين. شيخ القبيلة نتاع نواكشوط، يعني ربما انا مسؤول عليه شوي، يعني يجي في يوم من الايام ونقولها سياسيا يعني امام الشعب نتاعنا، كما نقول لك نظن مثال وهران يقول في الجزائر معاكم. كبرنا بالحمار وعملنا له شهرة. كبرنا بالحمار، اسمع اسمع. زعبط ولد الحرام ورجع لحلال الخاص. العربية السعودية أغنى بلد في العالم العربي، ولكن العربية السعودية بالنسبة إلي في المرحلة الحالية هي برميل كبير نتاع البترول وصندوق كبير نتاع الدولار. السعوديين اش كيقول عليكم؟ ما يعملش. زعيم نظام العسكر والله عراب. الباقي يعني الكويت والإمارات وكذا أو سوريا أو حتى ليبيا ما يعملش الوزن. وليبيا. في نفس الوقت مثلا اللي الجزائر هي شعب الله المختار. ملك المغرب عامل هذه حكاية مسيره الاحتلال. مسيره الاحتلال، المسيرة راه توقفت في الطاح، راه ما دخلت كاع الصحراء. نوجد.